يا معلم، يا معلم، خد حب ده. ليه يا اخو؟ حبه بس ايوه حب اهو. حبيته. من قلبك. ليه؟ وابن عمتك ولا ابن خالتك؟ يعني مش فاهم أنا. يا عم حبه اهو. من قلبك. لا ما حبيتش والله حبيته. مش من قلبك. والله حبيت اهو. حبيت اهو. اهو. حبيب حبيب، ما العمليه تاني يعني؟ ارتحت كده؟ ايوه ارتحت. حبيته. حبيت والله. ماشي. اتفضل. ابو ام بقى. والله حبيته، وزيت محترم. بس ده زيت مش موتوسيكل، والله ده الموبل الابيض ما زيت موتوسيكل. زيت مواتير عربيات 2 تي زي ما انا علمتكم قبل كده. هي نفس الشركه، طالما حبيبها وميت في دبابتها وجريبتك وبنت عمك وبنت خالتك عشان ما تغيرش غيرها. هي نفس الشركه والله العظيم اللي عامله لك الموبل الفور تي، نفس المواصفه ونفس اللزوجه. بس دي فور تي، دي بقى اللي تحبها. هو ده الصح. بدل دي موبل ابيض، هيبقى موبل برضه بس موبل فور تي ده للموتوسيكل. فهمت ولا اقول كمان؟ تعالى يا اللي بتقول حبه، تعال يا معلم خد انت بقى حبه، ده حبه الصح بقى. احبه ليه؟ حبه، هو ده الصح. اه حبه كمان. اه. حبه كمان، ده انت غلبتني. شكرا. يلا بالسلامه. خليك مع البلدوزر، هتفضل دايما في امان. السلام عليكم.